الولايات المتحدة وإيران اتفقوا على هدنة أسبوعين، وفي الوقت اللي العالم كله بيتنفس الصعداء في راجل واحد غاضب جدا واسمه فلاديمير بوتين. ليه روسيا هتكون غاضبة من اتفاق بينقذ أرواح وبيقلل أسعار النفط؟ الإجابة في تفاصيل الهدنة وحركة النفط العالمية وصراعات القوة وراء الكواليس. الظاهر إنه السلام فعلا بيقلل دخل موسكو من الحرب، والبلد اللي بوتين كان شايفها بتساعده ممكن تكون سحبت البساط من تحته. تعالوا نغوص في أسوأ خبر واجهه الكرملين من ساعة ما اكتشف إن أوكرانيا مش هتستسلم بسهولة. الرئيس ترامب هو اللي صنع اللحظة دي. إيران كانت بتتوسل للهدنة دي وكلنا عارفين كده، ودي حقيقة. كرئيس النهاردة الصبح يوم كبير للسلام العالمي. في 8 إبريل ترامب أعلن إن أمريكا وافقت على هدنة أسبوعين مع إيران، وده ما حصلش صدفة. الهدنة جات قبل ميعادها اللي حددها، وحذر إيران من عواقب لو ما التزمتش. من الأول الموضوع ما كانش عن حسن النية، كان فيه ضغط هو اللي سبب التحرك. واشنطن قدمت طلبا واحد واضح: افتحوا مضيق هرمز أو استعدوا لضربات على البنية التحتية الحيوية. إيران وافقت بحذر، هتوقف هجماتها الصاروخية وتسمح للسفن بالمرور بأمان، بشرط كمان الضربات الأمريكية بتتوقف. هنا في توازن، بس ده مش ثقة ولا سلام، ده طرفين بيرجعوا خطوة في نفس الوقت، وكل واحد بيراقب التاني كويس ومستني أي علامة ضعف. وعشان كده التوتر عمره ما اختفى من المكان. في خلال ساعات المجلس الأعلى للأمن القومي في إيران وضح إن ده مؤقت، مش تسوية، مش نهاية، بس مجرد توقف تكتيكي. التوضيح ده مهم لأنه بيغير إزاي تقرأ الموقف كله. هو بيقولك إن كل ده ممكن ينفجر في أي لحظة، وفي نفس الوقت في طبقة تانية هنا ممكن تعدي عليك لكنها مهمة. الاتفاق ده ما ظهرش لوحده، شعباز شريف هو اللي زق الاتفاق ده لقدام وتدخل وخلى باكستان تبقى جسر بين واشنطن وطهران. باكستان فخورة جدا بالدور اللي لعبته في تحقيق النجاح المميز ده، واللي ما كانش هيبقى ممكن من غير احترافية وإخلاص الفريق الدبلوماسي الباكستاني. المحادثات خلاص هتبدأ في إسلام آباد، وده معناه إن دي مش نهاية، دي مرحلة انتقالية. الصراع بينتقل من الصواريخ لطاولات التفاوض، بس الضغط لسه موجود. دلوقتي أول ما تبعد عن الدبلوماسية وتبص على اللي بيحصل على الأرض، هنا القصة فعلا بتتكشف. زي ما انت عارف، قبل وقف إطلاق النار إيران فعليا قفلت مضيق هرمز لأسابيع، وده مش أي ممر مائي، ده بينقل تقريبا 5 نفط العالم كل يوم. فلما بيتقفل دي مش مشكلة محلية، بتتحول لمشكلة عالمية في لحظتها تقريبا، وده بالظبط اللي حصل. طهران اتأكدت إن الكل فهم إن الحصار مش مجرد تهديد، حذرت إن أي سفينة تعدي من هرمز هتتعرض لهجوم، وفعلا بدأت السفن الصغيرة تتعرض لمضايقات، والطاقم بلغ عن حوادث كادت تحصل. الصدمة الكبيرة كانت يوم 11 مارس لما سفينة ميري ناري التايلاندية اتضربت بقذيفتين في مضيق هرمز. غرفة المحركات ولعت، الطاقم ساب السفينة و3 بحار اختفوا. اللحظة دي كانت نقطة التحول، وقبلها الأسواق كانت بتتفاعل مع الكلام فقط. بعد الهجوم ده بقوا بيتعاملوا مع الواقع، والحادثة حولت حصار إيران لأزمة حقيقية. أول ما الخط ده تعدى الرد جه بسرعة. تكلفة التأمين اتضاعفت تقريبا في ليلة وضحاها، وده على طول خلى الشحن أغلى. ناقلات النفط بدأت تتكدس جنب عمان ومستنية إشارة عمرها ما جت، وفي ناس اضطروا ياخدوا الطريق الطويل حوالين أفريقيا، وده زود وقت التوصيل بأسابيع ورفع التكاليف على الكل. التحرك العسكري بسرعة بقى مشكلة في سلسلة الإمداد وتحول لعنق زجاجة عالمي، وبعدها جات الصدمة الاقتصادية على طول. أسعار النفط ارتفعت مش عشان المعروض كان قليل، لكن عشان حالة عدم اليقين كانت في كل مكان. النفط الأمريكي تخطى $112 للبرميل، وبرنت فوق $110 للبرميل. الدول اللي بتعتمد على طاقة الخليج خصوصا في آسيا بدأت تحس بالضغط تقريبا على طول مع زيادة أسعار الوقود. الحكومات في أوروبا بدأت تستخدم الاحتياطية الطارئة للاستقرار، ومصانع الهند قللت الورديات بسبب تأثير فواتير الطاقة على الأرباح. المزارعين في أوروبا شافوا أسعار الديزل زادت وضغطت على تكلفة نقل المحاصيل، والضغط ده ما وقفش عند محطة الوقود. الخليج بيصدر حوالي نص سماد اليوريا في العالم، ولما السفن تعطلت أو غيرت مسارها الأسعار زادت بسرعة. مزارعين الهند وأجزاء آسيا بقوا يواجهوا تكاليف أعلى فجأة لزراعة المحصول الجاي،
والضغط ده بيظهر في فواتير البقالة لملايين العائلات. مع كل خبر جديد الإحساس بالخطر زاد، ولما أعلن وقف إطلاق النار السوق كان مضغوط، وأول ما ترامب أكد الاتفاق الأسعار نزلت بسرعة. النفط الخام الأمريكي نزل بشكل حاد، وبرنت لحقه في خلال دقائق ورجع ينخفض تحت $100. ده ما كانش تصحيح بطيء، ده كان تفريغ ضغط، لأن الخوف اللي كان بيرفع الأسعار اختفى فجأة. كنت فعلا تقدر تشوف اللحظة دي بتحصل قدامك. السفن اللي كانت عالقة لقت طريق واضح تاني، وبدأت السفن اللي ماشية طرق طويلة ترجع، وكمان تكاليف التأمين هديت. التجار اللي كانوا بيدفعوا زيادة عشان الحماية ما بقوش محتاجين ده. في ساعات قليلة النظام بدأ يتوازن تاني، والتحول ده بياخدنا طبيعي لروسيا. برغم انه انخفاض اسعار البترول مريح للناس، لكنه بيخسر روسيا دخل كبير، لانه البترول والغاز حوالي ربع موازنتها الفيدرالية. الفلوس دي بتدعم العمليات العسكرية وبتثبت الاقتصاد وبتقلل تأثير العقوبات. وقت الأزمة الأسعار العالية كانت مدية موسكو مساحة أكتر من غير مجهود. كل تغير $10 في أسعار البترول ممكن يغير الإيرادات بمليارات الروبلات، وده اللي كان بيحصل معهم. أي انخفاض مستمر بيأثر جامد على الفلوس اللي الكرملين محتاجها عشان الأمور تمشي كويس. لما الأسعار نزلت تحت $100 بعد وقف إطلاق النار ارتاحت آسيا وأوروبا، بس في نفس الوقت اتدهورت التوقعات المالية لروسيا بشكل حاد. موسكو كانت بتشجع الفوضى في السر لحد ما السوق غير رأيه، ودلوقتي بوتين بقى بيتفرج على شريان النفط بتاعه وهو بيصغر، وهو بيتابع آخر الرسوم البيانية بتاعته. عشان كده وقف إطلاق النار ده مأثر على روسيا أكتر من أي حد تاني تقريبا. الكرملين مخصص حوالي 40% من الميزانية الفيدرالية للدفاع والأمن، ومعظمها للحرب في أوكرانيا. كل يوم المعارك مكلف بسبب الأسلحة ورواتب الجنود وتصليح المعدات، والتكاليف بتزيد والمكاسب في المعركة بقت بطيئة. القوات الروسية لسه بتحاول تتقدم في بعض المناطق، لكن التقدم بقى قليل جدا، والهجمات المضادة الأوكرانية بتاخد شوية بشوية من الأراضي اللي كانت موسكو مسيطرة عليها. وفوق كده سنين الإنفاق الكبير خلت صندوق الثروة الوطني بهامش أمان ضعيف بشكل خطير. إيرادات النفط والغاز كانت قلت كتير في أول السنة قبل ما أزمة هولمود ترفعها مؤقتا، ودلوقتي طوق النجاة ده بيختفي. بوتين ما يقدرش يطبع فلوس أكتر أو يستلف باستمرار من غير ما يزود التضخم ويضغط على الروس اللي ميزانيتهم بقت أضيق. دي المشكلة الحقيقية. الفلوس الزيادة اللي جات من ارتفاع أسعار البترول كانت بتدي موسكو وقت ثمين عشان تقدر تشغل آلة الحرب من غير ما تضطر تعمل تقشف مؤلم في البلد. فقدان الفلوس دي دلوقتي بيجبرهم يختاروا بين اختيارات صعبة جدا: يسحب من الرعاية الاجتماعية، يزود الضرائب أكتر، أو يبطئ عملياته في أوكرانيا. ولا حل منهم مغري لبوتين. في أيام قليلة صفقة جابت راحة للعالم بقت في هدوء، واحدة من أكبر الخسائر المالية اللي واجهها الكرملين من شهور. لو بتستمتع وانت شايف شريان نفط بوتين بيصغر قدامك، اعمل لايك واشترك في القناة، احنا لسه بنبدأ. نرجع تاني للموضوع. وقت الأزمة الندرة كانت في صالح روسيا، المشترين كانوا مستعدين يدفعوا أكتر عشان المعروض كان شكله مش مضمون. لكن دلوقتي عدم اليقين ده بيقل وفيه نفط أكتر داخل السوق. الميزة دي بتبدأ تختفي، بيبقى أصعب تبيع النفط بالأسعار العالية دي، والأرباح بتبدأ تقل. لفترة قصيرة كان الصراع في الشرق الأوسط باين إنه ممكن يساعد اقتصاد روسيا في وقت صعب. وقف إطلاق النار حول الوضع من كونه في صالح روسيا ورجعه لسوق طبيعي، وروسيا لازم تنافس من غير دعم الأسعار اللي بتزيد وقت الأزمات. وقت ما نقاط الاختناق بتضيق روسيا بتقوى، ولما تتفتح قوتها بتقل والضغط بيرجع. أول ما تعدي موضوع الفلوس في خسارة دبلوماسية كمان، وده اللي بيخلي الأمور تبقى محرجة شوية بالنسبة لموسكو. من أيام روسيا والصين استخدموا الفيتو في مجلس الأمن ورفضوا اقتراح لحماية الشحن التجاري في مضيق هرمز. على الورق قالوا إن الاقتراح كان بيستهدف إيران بشكل غير عادل، بس لو بصيت على اللي حصل فعلا هتلاقي إن روسيا بقت شكلها أقل حيادية وبقت كأنها بتدعم إيران، وفي نفس الوقت ده كان في مصلحتهم فعلا. المنطقة كانت متوترة، السفن مهددة، وأسعار النفط بتزيد. لما روسيا وقفت مع إيران في اللحظة دي قدرت تواجه الضغط الغربي وفي نفس الوقت تستفيد من حالة عدم الاستقرار اللي في الخلفية. الصين ساندت روسيا في فيتو الأمم المتحدة وقالت القرار منحاز، وحذرت من أي تصعيد. وبكين عندها أسبابها الخاصة، هي بتشتري نفط وغاز كتير من الخليج ومش عايزة حد يفرض إن القوة الكبرى تفتح الممرات البحرية وقت ما تحب. فبينما باكستان خطفت الأضواء كحلقة وصل مفيدة، روسيا والصين كانوا شبه الناس اللي فضلوا الزحمة
تفضل زحمة شوية كمان. الكلام ده بقاش مناسب بعد ما السفن اتحركت تاني. ولما تشوف مين اللي هدى التوتر، ما كانتش روسيا، كان شهباز شريف. باكستان دخلت وقربت واشنطن وطهران وساعدت في بدء المحادثات، وده مهم لأن روسيا قضت سنين بتحاول تبقى الدولة اللي توازن بين الكل في المنطقة، ودلوقتي فقدت الدور ده. دونالد ترامب والمسؤولين الإيرانيين شكروا باكستان وأشاروا مباشرة لشريف. لما الأمور كانت ممكن تتجه لتصعيد أو هدوء، الطرفين اعتبروا باكستان جسر بينهم. النوع ده من الاعتراف أهم مما الناس متخيلة. روسيا قدمت نفسها كمدافع عن إيران ومنعت أي إجراء في الأمم المتحدة لتأكيد موقفها. بعد موافقة إيران على المفاوضات عن طريق باكستان، الخطوة اللي فاتت فقدت قوتها. بدأ الإحساس أن روسيا كانت بس عقبة. في كام يوم روسيا تحولت من لاعب أساسي في التوتر لبرة الموضوع بعد ما الأمور هديت. في الدبلوماسية النوع ده من التغيير صعب يتجاهلوه. خلينا نبص على الشروط، لأن هنا الأمور بتبان أقل استقرار من الأول. في البداية كله شكله بسيط، الطرفين يوقفوا، السفن ترجع تتحرك، والمفاوضات تبدأ. بس لو قربت هتلاقي إن ده مش مبني على الثقة خالص، ده مبني على الضغط. واشنطن متمسكة بمطالب محددة وفورية. الأولوية واضحة: فتح مضيق هرمز وتأمين مرور السفن التجارية، وقف الهجمات الصاروخية على القوات الأمريكية وحلفائها. في المقابل أمريكا هتوقف ضرباتها وتتراجع عن العمليات الهجومية في الخليج. في البداية ده بيبان كأنه تبادل متوازن، بس لما تسمع الكلام اللي بيطلع من دونالد ترامب وفريقه، النبرة بتقول حاجة مختلفة. ده مش بيتقدم على إنه ثقة، ده بيتقدم كشرط لو إيران التزمت بوقف إطلاق النار. لو حصل أي تجاوز حتى لو بسيط، الرد هيكون فوري. ترامب قال إن اقتراح إيران المكون من 10 نقاط نقطة بداية عملية للتفاوض. من مطالب طهران رفع العقوبات، الإفراج عن الفلوس المجمدة، والحق في مواصلة تخصيب اليورانيوم. عايزين يفضلوا منسقين حركة السفن في مضيق هرمز بنفسهم، وكمان عايزين قواعد أمريكية أقل في المنطقة. ترامب قال إن أمريكا حققت أهدافها العسكرية ومستعدة تناقش سلام دائم في الشرق الأوسط، وكل طرف شايف نفسه كسبان. الكل بيبتسم للكاميرات وفي نفس الوقت حاطط إيده على الزناد في هدوء. ولما نبص على إيران الصورة بتبدأ تتسع. طهران مش بس بترد على الضغوط، دي بتحاول تشكل اللي هيحصل بعد كده. إيران عايزة رفع العقوبات الأمريكية، الإفراج عن الأصول المجمدة، الاعتراف بحقها في تخصيب اليورانيوم، استمرار نفوذها على مضيق هرمز، تقليل الوجود العسكري الأمريكي بالمنطقة، وحماية حلفائها الإقليميين. إيران كمان بتطلب قرار ملزم من مجلس الأمن لتثبيت الشروط دي في القانون الدولي. الخطوة دي بتنقل الحوار من المعركة لمكان يخلي إيران محتفظة بأوراق ضغطها حتى بعد وقف القتال. لما تقارن الجانبين الفرق واضح جدا. الولايات المتحدة مركزة على اللي بيحصل دلوقتي، هي عايزة استقرار وممرات شحن مفتوحة وضمانات أمنية فورية. إيران بتفكر في المستقبل وبتستغل اللحظة علشان تغير وضعها لسنين جاية. مع إنه الجانبين بيرجعوا خطوة لورا سوا، كل واحد ليه سبب مختلف. واحد عايز يسيطر على الحاضر، والتاني عايز يعيد تشكيل المستقبل. وقف إطلاق النار بدأ يحسسك إنه أضعف بكتير من اللي كان باين في الأول. الموضوع مش إن الضغط اختفى، لكن الضغط اتغير مكانه. وهنا بيجي السؤال الكبير، دلوقتي بعد ما فهمنا وقف إطلاق النار، الموضوع هيروح لفين من هنا؟ بصراحة مفيش طريق واضح، بس طريق واقعي بيبدأ يتشكل لما تبص على تصرفات الطرفين. الرئيس قال ما نستخدمش الأدوات دي ونيجي لطاولة المفاوضات، بس لو الإيرانيين ما عملوش نفس الحاجة بالضبط هيكتشفوا أن رئيس الولايات المتحدة مش واحد سهل يتلاعب معاه. هو مش صبور، هو مستعجل يحقق تقدم. هو قال لنا نتفاوض بحسن نية، وأنا شايف لو هم كمان اتفاوضوا بحسن نية هنقدر نوصل لاتفاق، بس ده احتمال بعيد، وفي الآخر الموضوع راجع للإيرانيين. هم هيتفاوضوا إزاي؟ أنا أتمنى ياخدوا قرار الصح. في أفضل سيناريو لاستقرار العالم وقف إطلاق النار، ما يثبتش بس، ده كمان يترسخ. المحادثات في إسلام آباد بتزيد والتوتر بيقل، ومضيق هرمز يفضل مفتوح، ومع رجوع الأمور الأسعار بتفضل أقل بكتير من أعلى مستوياتها وقت الأزمة. معظم العالم شايف النتيجة دي راحة. السواقين في أوروبا بيدفعوا أقل على البنزين، مصانع آسيا بتستفيد من تكلفة الطاقة، وسلاسل الإمداد بترجع لطبيعتها. بس في نفس الوقت النتيجة دي بتعمل ضغط في أماكن تانية من غير ما حد ياخد باله. بالنسبة لروسيا الميزة اللي كانت عندها بتروح، والأسعار العالية كانت بتزود دخل موسكو. مع انخفاض الأسعار وعودة الإمدادات الهامش بيقل،
وده بيجبر الكرملين ياخد قرارات أصعب عن الإنفاق العسكري والأولويات الداخلية، وقد إيه يقدر يواصل الضغط في حرب روسيا وأوكرانيا. لو المفاوضات في إسلام آباد فشلت بدري، إيران عندها ورقة ضغط تقدر تستخدمها وتقيد المرور عبر هرمز. مع وجود قرابة 5 تدفقات النفط العالمية على المحك، السوق بيتفاعل فوراً والأسعار هترتفع لمستويات الحصار. علاوة الحرب هترجع وتكاليف الشحن هتزيد، وفجأة نفس الظروف اللي ساعدت روسيا قبل كده بتظهر تاني. بعدين في طريق ثالث اللي غالباً بيظهر في مواقف زي دي. الشحن بيرجع بس مش بشكل كامل. تكاليف التأمين بتفضل عالية لأنه الخطر لسه موجود. الأسواق بتهدى شوية بس عمرها ما بترتاح تماماً. الأسعار بتفضل في مستوى متوسط ومقلق. بالنسبة لروسيا ده بيخلق نتيجة مختلطة. الأرباح الكبيرة بتختفي لكن جزء من الميزة بيفضل. الأيام الجاية هتفرق كتير. لو اجتماعات إسلام آباد بقيادة شهباز شريف حققت تقدم فعلي، الزخم هيتجه للاستقرار، وروسيا هتخسر العاصفة اللي كانت بتستفيد منها في هدوء. لو الشروخ ظهرت، الاستقرار بيروح بسرعة، ونفس الظروف بتأثر على السوق. في الآخر في حاجة واحدة بتبقى واضحة، اللي بيحصل حوالين الممر المائي الضيق في الخليج مش بيقف عنده، هو بيأثر ويمتد لبرا، وبيشكل أسعار الطاقة والنفوذ السياسي والضغط الاقتصادي عالميا، وغالبا أسرع من المتوقع. في الآخر اللي هيحصل مش هيمحي الحقيقة اللي شايفينها. الكرملين اتضرب جامد، وروسيا كانت ناوية تستغل مشاكل الشرق الأوسط. كانت مصممة تفضل تكسب من عدم الاستقرار، لكن دلوقتي المشاكل بتتحل أسرع من المتوقع، والكرملين بيتفرج على الأسعار وهي بتنزل. محاولات السلام في مكان ممكن تسبب مشاكل في مكان تاني. العالم شايف دلوقتي إزاي فتح نقطة اختناق بسرعة ممكن يعطل استراتيجية حد تاني. وقف إطلاق النار بيفكرنا إن الروابط العالمية قوية، وأي تهدئة محلية ممكن تغير توازن القوة والفلوس في أماكن على بعد آلاف الأميال. بالنسبة لروسيا، الاستفادة من أسعار البترول العالية اتقطعت فجأة. تأقلمهم في الأسابيع الجاية هيكشف قوة موقفهم الحقيقي وقت الصدمات الخارجية ضدهم. القصة بتتطور، وأول خاسر في الهدوء هو البلد الوحيد اللي كان مستفيد أكتر من الفوضى. فلو عايز تفضل سابق الأزمة العالمية الجاية اللي بتخلي حد زي بوتين يبص على الرسوم البيانية بتاعته وهو في حالة ذعر، دوس لايك واشترك في القناة. احنا هنفضل نجيب لك القصص اللي ورا العناوين.